فزنا في ملعب المستايا الحمد لله. برشلونة يحقق الانتصار الاول يا اخوان. كويسة كويس. برشلونة طبق الضغط العالي اليوم لابو موزي، حتى انه ارتفع عن ضغطي، لانه مش معقول اللعيبة هاي. شو بتعمل استاذ فران توريس؟ ولك انفراد، انفراد سهل اذا ما انت بعيد عن الحارس 3 كيلو وهيك، وبتمشي في بطيء وبتدلع. ايش مالك؟ فران توريس مبدئيا ما ببدله في سطح الخصمه، وسط الخصم بالانشاءات ما ببدله على الفاضي لانه خرا. والوسط اليوم كان نوعا ما كويس، كيسيدو منيح، برنارdo كويس يعني، وهذا بلدي شو اعمل فيه؟ بلدي شو اعمل فيك؟ اي واحد بتف عليك بتوقع بتنصاب يا اخي، وين نروح فيه؟ نبدلك، بدلوه، احرقوه، مع انه قدم كويس الحزين، بس يعني ضلك تنصاب ليش؟ وعن يعني فليك بالشوط الثاني عرف يتدارك الموضوع شوي، وتبديلاته كانت صح صراحة. الحمد لله مدرب عندنا صاحي بيعمل تبديلات صحيحة الحمد لله. بس المهم انتصار كويس، وان شاء الله في الموسم الجاي مين لسه، ها ان شاء الله في الاسبوع الجاي بقدم احسن. واشتقنا، الله يوفقك.